السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم نوريكم كيفاش تصايبوا هاد لي لومب ملي تيكونوا محروقين. هاد الليد ما تيكونسوموش مزيان الضو، يعني بالنسبه للكونسوماسيون مزيانه. فيهم هاد لي ليد فهمتي، يعني افيكاس في الخدمه، ولكن المشكل ديالهم هو انهم تيتحرقوا دغيا. باش تعرفهم تحرقوا سهله، كاين هاد تجي في شاك ليد باش تحرق تلقى هاد بوان نوار. هاهي واحد بوان نوار هنايا، صافي هادي راه تحرقات. بالنسبه للطا الاخرى راه مزيان ومحروقه ما والو، كاينه وحده اللي محروقه هي هادي. بالنسبه لهاد الشكل هذا دايرين ليها لي كومبوزون هنايا ديال ترانسفورماسيون ديال لا طونسيون دايرينها هنايا على برا، كاين اللي تتكون هنا لداخل هاد الشكل دايرينو هنايا. المهم ما علينا، هادي اللي محروقه خصها تتبدل. كيفاش تتبدل؟ كاين اللي تيجي جوج تقنيات. التقنيه الاولى كاين اللي تيجي تيشانتي هادي، تيشانتيها هادي تيشانتيها باللون اولا بسلك ولا بهادي تيشانتيها. من تينشانتيها تيولي الكورون دايز من هنا، دايز من هنا وهذا وصافي، يعني هادي تتحيد. فاش تحيد هادي شنو تيوقع؟ هي تتخدم، ولكن مع المدة تتحرق وحدة أخرى حداها ولا هنايا. ولا علاش؟ لأن الكورون اللي فاش حيدتي وحدة الكورون تزاد ولا تزاد لنا الكورون. فاش يتزاد لنا الكورون هاد لي ليد تيسخنو، يعني كل مرة غتبقى تحرق لينا وحدة، غنشانتيو عاوتاني وحدة غتخدم واحد شوية، غتحرق حتى تمشي كامل. دونك هنا كاين حل اخر، وهذا الحل خدام مزيان، ما فيه لا مشكل لا والو. هو اننا تنشدو ريزيستانس، نتبعو معايا مزيان. تنشدو ريزيستانس ديال 100 اوم. 100 اوم تتعطينا واط واحد. دونك هنا تنشدو هادي تنبدلوها بريزيستانس ديال 100 اوم، سوا نحيدوها سوا تنركبو ريزيستانس فوقها عليها، ماشي مشكل. يعني صافي هادي راه تحرقات مبقاتش خدامة. تنديرو الريزيستانس ديالنا و تتشعل، يعني تتخدم، ما تيوقع فيها لا مشكل لا والو. حنا يلا صاوبنا دابا وحده راه شاعله، يعني ما فيها لا مشكل لا والو. تتصبر الخدمه. صافي بقاو معايا باش تشوفوا النتيجه كيفاش. و ريزيستانس غنعبر لكم الريزيستانس دابا قبل ما نبدا في العمليه. الريزيستانس ها هي لقيناها 100 اوم. تتلقى مارون، نوار مارون والكري والذهبي. ها هي 100 اوم تتافيشي لنا 100 اوم. صافي وتنلصقوها. حنا دابا نلصقوها ونرجعو ليكم. هانتوما كيما تشوفوا ركبنا الريزيستانس ديالنا. ها هي نديرو الضو باش يبان. ها الريزيستانس ديالنا شي ها هي ركبناها هنايا. حيدنا القديمة وركبنا هذيك الجديدة اللي محروقة. هادو كاملين شاعلين. صافي ها هي الريزيستانس خدامة. حنا نبرونشيوها دابا في الضو باش تشوفوها شاعلة. هانتوما كيما تشوفوا ها هي شاعلة، لا مشكل لا والو، لا تفلاشي ما والو، خدامة مزيان. هذيك البلاصة اللي الريزيستانس بدلناها، هذيك اللي ليد بدلناها بريزيستانس، ها هي خدامة مزيان، لا مشكل لا والو. تطفى الريزيستانس اللي بدلنا. نقرب لكم هنا وغادي نشعل. ها هي شاعلة مزيان.
مشكل فهمتي يطفاو. هذا هو، هذه هي أحسن طريقة باش تصاوبو.